دائما ما نسمع قول الله عز وجل في أوائل سورة الذاريات: بسم الله الرحمن الرحيم، والذاريات ذروا، فالحاملات وقرا، فالجاريات يسرا، فالمقسمات أمرا. فما هي الذاريات؟ وما هي الحاملات؟ وما هي الجاريات؟ وما هي المقسمات؟ الذاريات وهي الرياح، والحاملات وهي السحب المحملة بالمطر، والجاريات وهي السفن في البحار. أما المقسمات فهم الملائكة يقسمون أمر العباد بأمر ربهم سبحانه وتعالى. وفي النهاية إذا استفدت لا تنسى المتابعة والمشاركة، فالدل على الخير كفاعله، ولا تنسى الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.